السلام عليكم. مرحبا بكم في جزء جديد من قصتنا. مشينا. قلت لها علاش ما قلتيش ليه الصراحه؟ قالت لي يا ولدي ما نقدرش، الا قلت لهم غيجريو على باك من الخدمه كيف ما توقعت من الوالده. اهم حاجه عندها في الدنيا هي الخلصه اللي كيجيب الوالد من خدمته. كتسنى يوصل نهار 28 في الشهر بفارغ الصبر باش تشري كاع داكشي اللي خصها. قربت ليا وجلست حدايا، قالت لي يا ولدي باك هاد الايام معصب بزاف، يمكن حيت عنده شي قضيه صعيبه. انت راك كبرتي وليتي كتفهم، خدمه باك اولدي راه صعيبه بزاف. داكشي علاش ولا هكا، حنا خاصنا نعاونوه ونوقفوه معاه باش نزيدو نكملو عليه. منيت كالوالده باقيه كدافع عليه. قلت ليها واخا خليني دابا نعس، مالال كان غيقتلني في داك السبيطار، حتى الوالد اللي وصلني لهاد الحاله ما جاش داك النهار باش يشوفني. دازو يومين وانا تماك، وفي النهار الثالث سمعت صوت صداع جاي من الكولوار، حتى تحل عليا الباب ودخل المدير ديال المدرسه وشي تلامذ كيقراو معايا، والصدمه هي نفسهم هما اللي كنت كنضرب. ما حملتش راسي وحسيت بالدم، جاو كيسلموا عليا وكل واحد وشنو جايب معاه. بلا ما نحس تطلقت معاهم ولقيت راسي كنضحك. مشاو بحالهم وبقات معايا الوالده. كيف العاده كتوصل 6 العشيه كتمشي في حالها. وفي ديك الليله وانا ناعس حتى كنسمع شي حس حدايا، حليت عيني لقيت الوالد قدام وجهي. يلا بغيت نغوت حتى سد ليا فمي، قال لي اسكت. قلت ليه واخا، حيد يديه وجلس حدايا. قلت ليه فين كنتي غابر، علاش ما جيتيش لعندي؟ قال لي علاش غنجي عندك، انت كتستاهل هادشي اللي درتو ليك. قلت ليه علاش جاي دابا؟ ضحك وقال لي باش نتاكد بلي ما قلتي للخدمه والو، حيت عزيز داك اللي خدام معايا من نهار اللي تكلف بالقضيه هو كيدير فيا شي شوفات ماشي حتى لهيه. ياك ما انت ولا امك قلتو ليه شي حاجه؟ قلت ليه لا. وقف وقال لي ايوا صافي مزيان، الا قلتي ليه شي حاجه غنقتلك. قلت ليه ما تقدرش تقتلني، انا راه ولدك وانا عارف كتبغيني، علاش تبدلتي هكا؟ شنو واقع عليك؟ كنهضر والدموع هابطين ليا. ما جاوبنيش وتم غادي. خرج ونط انا من فوق السرير وانا مقصح. مشيت كنجري وعنقتو من اللور بحال ديما. منين كنكونوا لاعبين شي طرح ديال البوكس وكيغلبني كنوض وكنعنقو، ولكن هاد المره ما كانش بحال ديما، دفعني حتى طحت في الارض. كنت مقصح في يدي وزاد كمل عليا، ما بقاش كيحن فيا نهائيا. واش هذا ماشي الوالد؟ علاش ولا هكا بحال شي وحش؟ هز الجاكيطه ديالو من فوق السروال وشفت السلاح اللي كان عنده. قال لي شفتي هذا هو باش غنقتلك الا قلتي لشي واحد شي حاجه. حل الباب وخرج وخلاني في ديك الحاله. فقت في الصباح لقيت راسي ناعس في الارض. دخلت عندي الفرمليه، جات كتجري وكتعاوني باش نوقف. دخل عزيز، ملي شافني حتى هو جا كيعاونها، هزني وحطني فوق السرير. قال لي يا عمر شنو واقع عليك؟ شكون اللي دار فيك هاد الحاله؟ كيقولها وهو حاس بشي حاجه. قلت ليه غير البارح بالليل بغيت نوقف وطحت. قالت لي الفرمليه ولدي الله يرضي عليك ما تبقاش تنوض من فراشك، راك باقي عيان. قلت لها واخا، اما داك عزيز كان باقي حاضيني وهو ما تايقش بهضرتي. كملت ديك السيمانه ورجعتني الوالده للدار. دخلات ما كانش الوالد، منين سولتها عليه قالت لي بلي ما بقاش كيجي نهائيا للدار. دخلت البيت كنشوف هذوك ليغون ديال البوكس اللي كنا كنلعبوا بهم انا والوالد. ما بقيتش حامل نشوفهم، حيدتهم من تماك وخبيتهم في البلاكار. دازت شهر ونص وبريت حتى وجيت حيدو منو دوك لي طراس. فرحت حيت غنرجع للمدرسه. الوالد هاد المده كامله هو غابر، ما بقاش كيجي للدار، منين كنصونيو ليه ما كيجاوبش. بغيت ننتقب ديك الهضره اللي قالت لي الوالده على زعما بلي راه مكلف بشي قضيه، وبلي هذا هو السبب اللي خلاه يتبدل هكا. غتكون شي قضيه اللي عمرو ما دوز في حالها، داكشي علاش ولا معصب. ولكن اللي ما بغاش يتفهم ليا واللي عارف حتى الوالده كتفكر فيه، هو ما عمرو ما وصل معانا للدار. بصح كيدوزو علينا شي ايام صعيبه وكيكون فيهم الوالد بعيد علينا وما كيباتش كاع في الدار، ولكن حتى للدار ما يمكنش. بديت كنفكر كيفاش كان كيعاملنا مزيان سواء انا ولا الوالده، يعني غتكون عنده شي حاجه اللي خلاتو يولي هكا وخاصني نعرفها. الغد ليه كانت عندي المدرسه، حليت الباب باش نخرج، الوالده تابعاني وكتقول لي بلاتي
تسنى نوصل معاك. انا كنقول لها بلاش ما كاينلاش. لقيت عزيز واقف قدام وجهي، تحنى لعندي وكيضحك معايا وقال لي ولدي عمر كي بقيتي؟ قلت ليه لا باس. خرجت الوالده قال لها ناديه انا غنوصل عمر للمدرسه، انت غير ارتاحي. قالت ليه واخا الله يرحم الوالدين. شد فيا وتحركنا. قلت ليه عمي نسولك؟ قال لي واخا. قلت ليه واش عندكم شي قضيه صعيبه في الخدمه؟ قال لي وعلاش كتسول؟ قلت ليه غير بغيت نعرف وصافي. وقف وقال لي عمر انت مخبي عليا شي حاجه وما كرهتش نعرفها، الا بغيتيني نعاونك خاصك تقول لي شنو كاين. تفكرت الهضره د الوالد وقلت ليه لا لا ما كاين والو. قال لي واخا اللي بالك. بقى غادي سابقني وانا واقف كنفكر، الا بغيت نعرف السبب اللي خلى الوالد يتبدل خاصني نسولو. عزيز هو الوحيد اللي كنعرفو خدام معاه. قلت لي عمي عزيز. قال لي شنو قررتي تعاود ليا؟ قلت ليه الوالد ما بقاش كيجي للدار، ما بقاش كيتعامل معنا مزيان ولا غير معصب. هادي شهر ما شفناش. تصدم وقال لي واش هو اللي ضربك انت وماماك؟ قلت ليه لا ماشي هو، ولكن ما بقاش كيف كان. غير قول لي واش عنده شي مشكل في الخدمه. قال لي اسمع ولدي انا نقول لك الصراحه، كاع القضايا اللي عندنا حاليا بساط، ما كايناش شي حاجه اللي ماشي هي هذيك. باك كيجي عادي كل نهار وكيبان عادي. قلت ليه وانا مصدوم وعلاش ما كيجيش لعندنا حنايا؟ قال لي ما عرفتش، يقدر يكون عنده شي مشكل بينه وبين ماماك. هضرتو ما قنعاتنيش، حيت ديما انا في الدار وعمر الوالد والوالده ما تخاصموا، ما عمرهم حتى تغاوتوا. قلت ليه واخا شكرا. قال لي ما تخممش انا غنهضر معاه. تماك تخلعت وبديت كنطلب فيه. قلت ليه لا لا عافاك ما تقول ليه والو، ما تقولش ليه بلي انا قلت لك هاد الهضره. كنهضر معاه وكنترعد. قال لي بشويه عليك ما كنت خلعتي لهاد الدرجه. واش ولا كيخلعك؟ حنيت راسي وسكت. مشى وصلني للمدرسه وكلشي كيسولني كيف بقيت. ما فهمتش علاش كيتعاملوا معايا زوين واخا انا كنت ديما حاقر عليهم. كملت ديك الحصه وجات لي الوالده باش ديني. رجعنا للدار لقينا مول الكرا واقف كيتسنانا. وصل وقت الكرا وما كاينش الوالد باش يخلصوا. الوالده كتقول صبحنا على الله. شافها قال لها لا لا ناديه راه عييت ما ندق. قالت ليه مشيت نجيب عمر من المدرسه، ما كنحملش هذا الراجل. شاف فيا خنزرت فيه. قال لي ايوا راه اليوم 3 في الشهر، راه نهار واحد خاص يكون الخلاص ديالي واجد، كتجيبوه ليا للمحل بلا ما نجي انا لعندكم. قالت ليه اسمح لينا سيدي راه راجلي عنده الخدمه وما كاينش، منين غيرجع غنجيب لك الكرا ديالك. قال لها سمحي لي هادشي ما اتفقناش عليه النهار الاول، حتى انا راه عايش غير بداك الكرا. قالت ليه اول مره عافاك دير بحساب العشره، شحال من عام وحنا معاك، غير صبر علينا شويه. ما عجبوش الحال وبدا كيتزايد معاه في الهضره، وانا صابر غير بزز باش ما نطيرش عليه. حتى سمعت داك الصوت اللي كنت كنحماق نسمعو، كان صوت الوالد. درت شفت فيه وانا فرحان، نسيت كاع داكشي اللي دار معانا. قال لي الحاج امتى كنتي كتجي لعندي لداري وكتهضر مع مرتي؟ ياك تفاهمت معاك النهار الاول بلي انا اللي غنجيب لك الخلاص؟ قال لي سي ناصر راك تعطلتي باقي ما كملهاش حتى جبد الجواد الخلاص ولا حوليه. مشى حل الباب ودخل، تبعتو انا كنجري. قلت ليه الوالد توحشك بزاف، فين كنتي غابر؟ بقى شحال هو واقف ودار شاف فيا وقال لي جيت ناخذ غير حوايجي وغنمشي من هنا. والده قالت لي فين غتمشي اش كتخربق؟ قال لها راني تزوجت بمراه اخرى. صدمت وتصدمات حتى هي اكثر مني. قالت لي اش كتقول؟ قال لي هادشي اللي كاينه ناديه، واحد البنت غلطت معاه ودابا تزوجت بها، غنولي ساكن معاها، ولكن ما تخميش كل شهر غنجي نشوفكم وغنجيب لكم الفلوس. الوالده طاحت في الارض وانا كنقول ليه والله ما غنخليك تمشي من هنايا، غتبقى معايا. مشيت وقفت في الباب ومشى هو جمع حوايجو بالزربه وتم جاي باش يخرج. انا واقف وما باغيش نحيد، كيدفع فيا والو ما بغيتش نحيد. قال لي حيد من قدامي راه ما باغيش نضربك عاوتاني. قلت ليه ما غنخليكش تخرج. جبد عليا الفردي والوالده كتغوت، تخلعت بزاف من اللي شافته. اما انا ما عرفتش منين جبت ديك الشجاعه وقلت ليه دير اللي بغيتي، انا ما غنخليكش تخرج. شي ساعه وانا مدابز معاه حتى في الاخر تعصب ودفعني طيحني في الارض. الوالده ناضت هي كتعاوني، كتشد معايا فيه. مشيت كنجري للبيت باش نجيب الساروت ونسد الباب، حتى سمعت الباب تحل. واش الوالد مشى؟ ملي مشيت نشوف لقيت شي رجال لابسين تونيات ومخبيين وجههم، دايرين ماسكات وكيبانوا غير عينيهم.
انا مصدوم وما عارفش شنو ندير. حتى في ديك اللحظه جبدوا السلاح وتيراو في الوالد، ومن موراه تيراو في الوالده. انا شاد فمي بيديا وكنترعد، كنشوف والديا كيتقتلوا قدام عيني. بقيت واقف في بلاصتي حتى جا لعندي واحد فيهم هاز في يديه السلاح. قال لهم الدراري راه كاين واحد الدري صغير هنايا، اشنو غندير معاه؟ قال لي واحد فيهم قتلو، شنو كتسنى؟ راه حتى هو ولدو. قال ليه من نيتك، الولد باقي صغير وكيبان ما عارف والو. جا طل وشاف فيا، قال لي اش من ولد صغير هذا، راه القليله غتكون عنده واحد 12 عام. قتلو سربي، خلينا نمشيو من هنايا. بان ليا داك خونا متردد ما باغيش يقتلني. قال ليه واخا فهمت، هاد الولد كيفكرك في خوتك، صافي انا اللي غنقتلو. تم جاي لعندي وهاز السلاح في يديه. قال ليه بلاتي صافي انا اللي غنقتلو، نتوما غير سيروا. وهو داوي بلا ما نحس ضربت خونا اللي جاي ليا، ضربته في كرشو حتى تقصحات ليا يدي. حسيت بيه حتى هو تقصح، غير مرضاش يقولها. شنق عليا وقال ليا ياك البرهوش انا غنطير لمك ودماغك. قال لي الاخر صافي يا صاحبي، الولد راه باقي صغير عادي يدافع على راسو. خرج برا انت والدراري وانا دابا غنقضي الغرض ونتبعكم. قال ليه جيبها ليه في الراس باش يموت نيشان. قال ليه واخا. تم خارج وانا باغي نضربو ونهرب. قال لي تكالما شويه، الا كنتي ولد كي غتفهم شنو خاصك دير وشنو اللي في مصلحتك. قلت ليه غنقتلك كيف ما قتلت والديا. نهدو قال لي كاين جوج اختيارات عندك، يا اما غتسد فمك وغتعيش وتسمع الهضره، يا اما غتموت وتتبع والديك. خفت وتكمشت في بلاصتي. قال لي مزيان غتبقى هنايا وانا غندير براسي قتلتك. الحاجه اللي غتقولها للبوليس هي ما شفتي والو، ما تقول لهم حتى شي معلومه علينا. اللي فهمته من هاد خونا هو انا فكرتو في خوتو الصغار، داكشي علاش بقيت فيه وما بغاش يقتلني. بقيت كنشوف فيه. قال لي واش فهمتي شنو قلت لك؟ قلت ليه واخا. ضرب برصاصه وخرج. طليت عليهم الشرجم، بانوا ليا ركبوا في الطوموبيل وزادوا. ما كان حتى شي واحد في الحومه، حيت ديك الوقيته ما كيكونوش الناس والاغلبيه خدامين. مشاو وانا في ديك الساعه عاد مشيت كنجري. كنشوف والديا غارقين في الدمايات. بقيت كنبكي وكنغوت. تفكرت عزيز صاحب الوالد، خديت التليفون وعيطت عليه. جا لعندي ملي شاف ديك الحاله تخلع وبان ليا وجهو تبدل فيه اللون. شاف فيا انا اللي كنت كلي كنترعد وغير مصدوم. خلى البوليس كيجمعوا الدلائل وجرني وخرجنا من تماك. قال لي ولدي ما تخافش انا معاك. جات لومبيلونس وتجمعات الجوقه. الجيران اللي ما فيهم نفع عاد بداو كيطلوا، حتى واحد ما شاهد على دوك الرجال، يعني حتى شي واحد ما شافهم. وسط دوك الناس بانت ليا واحد البنت تقريبا قدي شاده فمها وكتبكي. اما انا اللي والديا يلاه ماتوا وماشي اي موتة عاديه، تقتلوا قدام عينيا. قادرش نبكي، باقي ما متيقش. حتى رجع الوالد وقلت واخيرا رجع لينا. دابا مشى وهاد المره ما عمرو غيرجع. مشات حتى الوالده اللي كانت كتونسني منين كيكون هو غايب. كنشوف في الناس اللي كيهضروا، شي كيقول الله يعمرها دار، شي كيقول يعلم الله اشنو دايرين، شي واحد قانع عليهم، وحدين اخرين كيقولوا بلي حسيفه، وشي واحد فدا دقتو فيهم. عزيز شافني مصدوم وسط دوك الناس، جا جرني دخلني للطوموبيل وسد عليا الباب. شفتهم مخرجين الوالد والوالده مغطيينهم والدم كيبان. بديت كنغوت وكنت دابز مع الباب باش نحلو.